هاجر كيفك؟ اهلا جارتنا، خير في شيء؟ مش انت الدكتور هون؟ بلا تفضلي. كثير موجوعة. شو عم يوجعك؟ شو في؟ please بدي اياك تشيليها. طيب ما في مشكلة. من لما اتطلقت وهو عم يوجعني، ما عاد فيني اتحمل وجعه. طيب انا ما عندي مشكلة ابدا، بس انت انه معقول بدك تشيليه وتعيشي بلا؟ ما تاخذ وتعطي معي كثير، عم اقول لك كثير موجوعة ما عاد فيني اتحمل. طيب okay خلص مش تكرم عينك، تكرم عينك، روحي انت وتعي لعندي المساء. شو روحي ما روحي؟ هلا بدك تشيلي اياه، ما عم بقدر اتحمل الوجع، هلا هلا عم اقول لك. مش شايف جاي لعندك على البيت ولو؟ تفضلي تكرم عينك، تفضلي تفضلي. ايه ما عاد فيني اتحمل. جارتنا، ما قلتي لي انت كيف اتطلقتي؟ دكتور موجوعة. اجيت لعندك لتشيلي اياه، ما اجيت لعندك لاشرح لك كيف اتطلقت. ما انا اصلا بلشت انوجع من لما طلقته. شيله، عم اقول لك شيله دكتور، ما عادش فيني اتحمل الوجع. ما هو شوفي، ما هو انت لما بتبطلي بعلاقة يعني زوجيه، فطبيعه انت رح يبطل في عندك شو اسمه هيك انشغال بال، فرح تركزي على هالقصص ولهيك رح تنوجعي ويصير معك هالحالة. انا قلت لك عندي حل ثاني غير انه نشيله ونعمل عملية. شو الحل دكتور عن جد؟ هو بس انت يوجعك شوي، okay؟ ايه. انا بستعمله بصير بخف الوجع وهيك بتصير الامور. دكتور انا ما فيني عم بستعمله، ليه اجيت لعندك انا؟ لك ما خلص، اذا انا ما عم بستعمله انت بدك تستعمله؟ لك ايه. طيب ليكي انت جاهزة خلص؟ انا جاهزة. طيب. please ما توجعني وانت عم تخدرني، الله يوفقك، انا ما عاد قادرة اتحمل. شيله بقى شيله. خلص ما تعتلي هم، تفضلي معي على غرفة النوم. على غرفة النوم؟ وليه انت هبيلة؟ شو بدي اعمل بغرفة النوم؟ العمى بقلبك، العمى بدك تاخذني على غرفة النوم؟ لا انت مجوي، انت مجوي من بين دكاترة، لا في اغراض ولا في عدة ولا في شيء، وانا عم اقول لك موجوعة بدي شيله ولا انت ما بتفهم؟ وحياة امي لاشتكي عليك لنقابة الاطباء، انا بورجيك. نقابة الاطباء؟ كرمال شو؟ لشو؟ لا انت مش حكيم اسنان؟ عمى بقلبك العمى. حكيم اسنان شو؟ انا bartender بعمل خلطات رهيبة، لهيك بيقولوا لي الدكتور، لا ابي الدكتور. بدك اعمل لك خلطة الاسد الجامح؟ لا يا جامح ويا بطيخ، والعمى بقلبك العمى، ولا انت بلا اخلاق، ولا الي 3 ساعات مبطوحة عندك هون وعم اقول لك شلي اياه موجوعة ولا انت ما بتفهم؟ طب انا شو عرفني انه بدك تشيلي درسك؟ جاي شو جاي شيل؟ جاي انعجب بشخصيتك؟ عمى بقلبك وحياة امي لجرجرك، انا بورجيك. بتورجيني؟